حياكم الله، رجعنا بالعروض ام 60,000. جبنا لكم باله كوري، كوري صوف نسائي ب 60,000 هي وتوصيلها. خلينا نكسرها ونشوف. للتنويه توصلك بهذا الشكل، واكو اشكال هيك اصفر همين. كله كوري، كله كوري 80 كيلو. توصلك صفرة برتقاليه، استلمها. هاي ب 60,000 هي وتوصيلها. هذا الصوف النسائي الكوري، خلينا نفتحها ونشوف. هاي كلها ب 60,000، 80 كيلو. شوف الترتيب مالتها، 80 كيلو هي وتوصيلها. شوف الالوان. شوف الالوان. طبعا تنويه، مو درجه ثانيه، انا ما جاي اعرض لكم عرض على درجه ثانيه، هذا درجه اولى. شوف الترتيب مالتها، كل هذا ب 60,000 هو وتوصيله. صوف نسائي طويل وقصير، مفتوح ومسدود، كلهن بيها. شوف هاي القطعه، شوف النظافة صوف مالتها. نسائي مرتب وحلو ب 60,000. شوف. ب 60,000 هو وتوصيله. كمية كلش محدوده. كمية محدوده. كمية كلش محدوده. توصيل مجاني لجميع المحافظات. يعني توصلك لحد باب البيت ب 60,000. توصيل مجاني لجميع المحافظات، وبالعافيه عليكم. طبعا واللي ماخذ من العروض اللي احنا عارضيها يعرف شنو نقصد بالكمية المحدوده، يعني احتمال وانت جاي تشوف المقطع الكمية خلصت، فاول ما تشوف المقطع قبل تنزلنا رساله. ابو العتوي. شوف. شوف طبعا. شوف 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 شوف، شوف. قبل طب لي دز لي الرقم والعنوان ولا تخاف. كاينك كاينك. باله درجه اولى، مو كلش ثانيه. مرتب. درجه اولى. طبعا اكثر من لون بيه الباله، اكو برتقاليه، اكو صفرة، اي شيء يوصلك استلمه، اي شيء يوصلك استلمه. صوف النسائي. احنا كلهن درجه اولى. هسه شيء انا قاعد نبيع احنا ثلاث ارباع صوف. اي بالضبط. اي. شوف. كله نفسات. شوف. كله صوف، هذا كوري. يعني تقريبا القطعة تطلع عليكم بربع دينار. اي، ما حاسبينه 80 كيلو. يعني بربع ب 500 دينار بالزايد. شوف هسه هاي القطعة إيه. بيش تطلع عليكم؟ هاي شوفها تطلع عليكم بربع ب 500 دينار. إيه. يعني يا بلاش. من تخلص ب 1000 دينار بيعهن، انت مستوى خير من الله. ب 60,000 هي وتوصيلها، 60,000. يعني هسه هاي معقوله؟ هي وتوصيلها. ما بيهن 60 قطعه يطلعن تنباع ب 1000 دينار؟ هسه خلينا نقول شلون آخر تقنعني؟ أحوال. شوف. طويل وقصير، هذا طويل وقصير. شوف لي هاي نك. توصيل مجاني لجميع المحافظات، وين ما كنت نوصلك وبالعافيه عليك. نجو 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 زيوني. هسه راح اقول لك اياها، ايش قد وصلنا بالتصوير؟ 3 16 دقيقه. 16. طبعا هذا سيم طب الحذاء. شوف لها هاي الالوان وهاي القطع، شوف لي، شوفي النظافه. تعال تعال لهنا، تعال تعال لهنا. شوف شوف. تعال لهنا، كمل الفيديو للاخير، خلي يكملون للاخير. شوف الترتيب، صوف شوف لها طويل نظافتها. وقصير ومفتوح ومسدود. إيه. كلهم بيه. شوف الترتيب مالته، وبالعافيه عليكم. واللي يريد الباله توصيل مجاني المفتوحة جميع المحافظات. اول واحد يراسلنا عليها راح نحجزها الباله له. المفتوحة موجوده. دز عنوانك واسمك. وعروضنا محدوده. كمية كلش محدوده، يعني لحقوا، مو مثل الرمج، الرمج هواي على ما حصلت. 60,000 هو توصيله، وبالعافيه عليكم. وتنويه اخير، احتمال توصلكم الباله مثل هاي البرتقاليه، احتمال يوصلكم ال GS طفله الكهرباء، وبكم خير تدللون.